عن زيت تاعون الشامي. والله العظيم زعلت عليه للصبي. نحن البنات بنقول قديش نحن بنتعذب انه الشباب بشوفونا شقفة لحمة. انا ما عم بحكي عنه انه هو شقفة لحمة، لا خشا قيمته يعني، بس هن عم يتعاملوا معه هيك. لما البنت تنط لتوصل لعنده على المسرح، مش بس بنت وحدة يعني، انا من حشريتي صرت شوف كل الفيديوهات، لحتى تنط لعنده على المسرح بس كرمال تاخد عبطة منه قد ما هي بتحبه وبتشمه وبتقرب عليه بطريقة يعني انا وعم بحضر انزعجت. الزلمة شو عم بيصير فيه؟ أنا بأكد لكم انه هو منه مبسوط. تخيلوا لو الادوار منعكسة، مثلا لو فنانة عم تطلع تغني بيقوم بيجي واحد بالنوت وبيعبطها بنفس الطريقة، بتتقبلوا هيدا الشيء؟ ما بتتقبلوا. بس لانه بنت بتتقبلوا هيدا الشيء؟ بيعجبوني بالاعلام بيكتبوا تقتحم المسرح، لا هي عم تتحرش فيه. حدا يجي يقول لي انه هيدا منه تحرش، هيدا تعدي على الخصوصية والتعدي على.